شوفوا شلون يحجلب الطير وهاي خطيه، شوفوا شلون نشف. ينشفها، شوف شوفوا شلون ينشف رجلي من الضروق. هسه وين راح يخلى؟ راح يخلى بالنار، بالطاسه مال النار. روح حمود، روح روح روح، اذا ما نشر على التوك توك. يلا حط له حمود، قال لك حاط له بخور. هسه راح احط له. يلا حط له بخور. هاي شباب شوفوا، ويقولون البصرة ما تحتني بالحمام. والله صحيح. لا والله. يلا محمد.